هيا حلوين، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح اقول لكم كيف تسووا الروتين الصباحي المناسب لكم، تمام؟ so قبل ما نبدا like والاشتراك، ويلا خلينا نبدا. شي للمعلومية، هذا حساب اليوتيوب الوحيد، قناتي يعني، وانا عملت مبدئيا حسابين، تيك توك وحساب انستا. so راح احط لكم اياهم هوني او هوني او هوني، بعرفش، بس يعني وين ما شفتوهم روحوا ضيفوني عشان راح انزل لكم نصائح هناك. صح ما راح اكون طالعه انا، بس راح انزل لكم نصائح راح تفيدكم، لانه انا صراحة بحبش اطلع كثير على التيك توك والانستا، انا بفضل اليوتيوب. هلا عن جد خلينا نبدا. اول شي جيبي دفتر وقلم واكتبي وراي الاشي راح احكي. اول شي لازم تعرفي ايمت انتي بدك تصحي، تمام؟ مبدئيا انا ظبطت نومتي، صرت انام يعني هسه متأخرة بالنوم شوي عشان اصور لكم مقطع، ولسه كمان بدي انزل على التيك توك والانستا. ف اسألي نفسك اي ساعة بدك تصحي. مثلا انا اخر فترة عم اصحى الساعة 11 12 بكون صاحية، تمام؟ اصحي، تمام، وتبلشي الروتين. هون ببلش روتين. okay، بعدين شو بدنا نعمل؟ بدنا نحضر الفطور. بعد ما شربنا بدنا نحضر شي ناكله. ادخلي على المطبخ، خرجي ابداعك كله بالمطبخ. سوي مثلا اقلي بيض، حطي توست مع اشي، شو كانت؟ اسلقي بيض. صراحة انا مش كتير بالاكل يعني، فا okay جهزنا فطورنا واكلنا. هلا ال skin care، تمام؟ بتقومي بتغسلي وجهك، تحطي مرطب، تعملي تمارين، تمرني رياضة كمان. كمان كتير بتكوني انت سويتي روتين مكتمل. okay، خلصنا. هلا بتعملي اي شيء انت بدك اياه، ويعني خلاص خلصنا الروتين الصباحي. يعني انت، انا مش اللي حكيته تكتبيه، انت اكتبي الاشي اللي انت بدك اياه. يعني مثلا انا قلت بالفيديو اني بصحى 11 12، انت ممكن تصحي ابكر، وممكن تصحي 10، ممكن تصحي 9، فانت نظمي على حسب الوقت، تمام؟ وشي ثاني، شي ثاني رح اقول لكم اياه، انه الاكل يعني هو مش ضروري يكون غالي وما ادري شنو، لا، سوي الموجود بالبيت واللي انت بتحبي تاكليه، حتى لو ما كان صحي عادي، تمام؟ بس يكون يعني لو ما كان صحي يكون بنسبات خفيفة، تمام؟ so هيك تكون خلص مقطعنا اليوم. لا تنسوا تضيفوني تيك توك وانستا، على التيك توك الحسابين والانستا على حسابي. وبس بشوفكم فيديو جديد، bye. كيفني وانا صايرة عم بتظبط لكم مشان الفيديو، شايفين؟ حتى اعمل لكم تسريح بشعري عشان اخر فترة صراحة صرت اطلع بالبيجامة والى اخره، فقلت ما بصير يعني، خلينا نطلع بلبس افضل، صح؟ بشوفكم.